باش نديرو الخير. Alors sujet تاع اليوم، راني بالورقة والستيلو باش ما ننسى حتى حاجة قالتها لي السيده. كاينه سيده تسكن في بيلكور، هكا سمعوني مليح. كاينه سيده تسكن في بيلكور. هاد السيدة العام اللي فات بتاريخ 29 جانفي 2025، 29 جانفي 2025، وهي تمشي في الطريق التلاقات بحاجة ثمينة تاع ذهب. انا ما نقولش وشنو هي الحاجه، نقول فقط باللي سنسله، كيفاش دايره، رقيقه، خشينه، مدوره، فيها، ما نعطي حتى détail. اللي ضاعت لها سنسله تاع ذهب، حاجة كيما نقولوا de valeur، سلسلة تاع ذهب في بيلكور عام اللي فات في التاريخ 29 جانفي 2025 exact. وين طاحت لها؟ راني كاتبه باش ما ننساش. بولفار تاع les Rochers بوعلام، boulevard Rocher بوعلام، اللي قريب من المسجد تاع المؤمنين اللي في بيلكور، راهم يعرفوا مسجد المؤمنين، والطريق اللي تدي.